السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبدو صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. بداية اسبوع موفقة للجميع ان شاء الله. جولة تاعنا اليوم راها في طوابل الباله تاع الحمري. بالنسبة للمشتركه اللي طلبتني عليهم، ان شاء الله باك تكون تفرج في vlog تاعي وقلت لها السبت نحطهم لها. l'essentiel جولة ما شاء الله غادي تعجبكم ان شاء الله. جولة شتوية وصيفيه، يعني راها مخلطه شوية، كاين قش تاع مشتا فيستات وكاع، même فيها قش تاع الصغار حاطين. شوفوا قش تاع الصغار سومه top، même ملابس تاع الرجال، ولكن انا ما صورتهمش، ما نجمتش نصورهم. l'essentiel ملابس تاع الاطفال صورت لكم، ملابس للنساء اكيد. جولة top هنا بديتها لكم من ستاد 19 جوان وجيت هاوده. غادي نروحو ال manège parce que الدخلة تاع الباله كاين شحال من الدخلة. l'essentiel انا دخلت مجيت ال manège تاع الحمري، ça y est هاي لجنة الاحلام. bon كي تدخلوا من الباب، ها ولا الباب تاع ال manège عندكم من تحطوا الواطه تاعكم parc ملهيه ال manège، ومنا تجيكم الباله. ça y est خواتاتي، كي تدخلوا على يديكم اليمنى منا الباله ويديكم اليسرى كاين ال manège. تفضل فرجة ممتعة، أحبكم في الله. خليت لكم لهنا والراحة، سلام. معايا خواتاتي غادي نبدو بسم الله. كي تدخلوا من الدخلة تاع الباب كاين واحد الطابله راه حاطه هنايا سلاوي تاع الجين غير قدامه منا، لاصق معاه منا. هاد الطابله راهم حاط صبابيط حاشاكم 70,000، هذا 70,000 70,000. كيما هذا ايضا 70,000 70,000. هذه اديداس 70,000. هذا الصباط 70,000. شوفوا البنات 70,000 خواتاتي، 70,000 الحمد لله، 70,000. شنو شكون راه يلبس talon كيما هكا؟ شكون راه تقد تلبس talon دروك؟ والله العظيم لا ونوتا راحت. شوف البنات هذا توني شباب، لا لا شباب هذا 70,000. صح هذا 70، هذا تعدى ثاني 70. ما مقشر ما والو، شي كاع مقشر. شوفوا معايا هذا 70,000، 70 70 70 70. كاين هذه خفيفة 70,000، خفيفة بزاف. les bottes ما عندكش؟ لا مازال. وهادو شحال حاطينهم؟ 100,000. هادو 100,000 البنات. قلت لكم هذا الطابله تاع صبابيط، دوك نعاود نولي لكم منا، سمحوا لي لا دوختكم. كاين هذا الطابله هنا راه حاط 30,000، الطابله راه حاط كلشي 30,000. ثاني en face للباب كاين وحده هنايا تاع سروال تاع الجين، هو en face. سمحوا لي نوريكم بصباعي وين نروح. شوفوا معايا البنات هذا 30,000. voilà جديدة تاع اليوم هي ب 30 30,000. ما على بالي معاك. voilà جديدة حله جديدة. عندك 30 يوم، عندك 30 يوم ب 30 يوم. شوفوا كاين ما شاء الله الصوالح اللي قديت نصور لكم. شوفوا معايا 30,000. ان شاء الله بكون نبين لكم معايا parce que شوية الناس اليوم راه معمره. هذا تاني 30,000. هذا شحال؟ 30 ولا 40؟ 40. هادو 40 البنات. الطابله تاعه en face للباب كي تدخلوا. هذا ثاني 40 وهذا 40. ça y est تفتشوا تلقوا الخيرات. الطابله اللي شوفوا الباله اللي قالها تصبروا كي يجي الباله تاع الحمري ولا قلبي غير بشوية تلقوا الصوالح، والله لا تلقوا، واحد يصبر. هذا ما كان des fois كي يكون نصور نقعد شحال وانا في الباله، على بالكم 4 سوايع ولا غير نفتش كل طابله نقعد فيها شحال. شوفوا معايا، شوفوا انا بال brodé شابه. وهذه هي شوفوا يا مدام العالمية تاع اليوم. les robes 40 30000، les robes 30000. شوفوا هاد الفيستا شابه البنات يا درا عالمية ونعمي السلعة première ونعمي باشا. يا عالمية اليوم ب 30 300 بالها اليوم جديدة جديدة ودعمي من الباله. شوفوا هاد الفيستا تاني شابه تاع السلعة ودعمي 300 جاية كيما نقولوا دفي البنات، ماشي خفيفة. شوفوا هادي 30000، شوفوا معايا هادي 30000 وهادي هي. شوفوا معايا البنات نديرو prix واحد 650 ثاني 650 البنات 650. شوفوا معايا نعاود نفكركم بالطابله. هذا الطابله وراها، شوفوا هاي الطابله هنايا كاينه طابله منا تاع سراوي تاع الجين اللي قلت لكم عليها تاع صبابيط منا، والدخله تاع الباب هاوال. صاي خواتاتي هذه 650. شوفوا البنات 650. الصوالح تاع الصغار كيما تشوفوا معايا 40. يا العالمية زدنا شوية ودعمي profitez عندك سلعه première ودعمي première. سروال حاجة تاع الصبابيط البنات باش تقبضوا غير هكا الروبا شوية. عاود نهودوا منا كاين واحد مدار يصور عندها هنايا بنات. غادي نبدا لكم بالتريكويات منا، راه حاطهم 60000 60000. صاي غادي نبدو بسم الله. شوفوا معايا خواتاتي هذا 60000 60000، هذا ايضا 60000، هذا البنات 60000 ثاني 60000 ثاني البنات. شوفوا منا البنات حاطين بزاف تيكويات شابينه 60000، بصح غير ما قدرتش نجبدهم. بصح هذا شوية بصح كيما هذا شباب غير ما قدرتش نجبد هكا بيديا. نقعد منا هذا 60000 قدرتش نطلع يدي الفوق، هذا بالمطرق اللي قدرت نجبدهم. صح هذا ثاني 60. والله خميس نديها ان شاء الله. هادو 60000 البنات. شوفوا البنات هادو يجيب هادو محاطينهم 40000. شوفوا البنات هادو 40، هادو ثاني 40000. شوفوا كي داير تاع الجين تاع الجين. شوف هذا cuir ديالي ماشي skaï. شوف 40000 كاع هادوك تشوفوهم هنايا. شوفوا هذه جاية جيميدي. شوف يا الله شوف la taille شحال هذه XL. هذه الثانية البنات هادو كاع 40. ماما هذا سمعتهم يعيطوا له فيصل والله اعلم. معايا هذا السرابيل هنايا ها فيصل نيشان. سمعتهم يعيطوا فيصل فيصل. bon هذا شباب، هذا شي هذا ما عرفته skaï ما عرفته شباب. هذا هادو حاطينهم هنايا البنات ثاني 30. شوفوا البنات 30. هادو ثاني تاع sport سمحوا لي. شوفوا معايا 30000. هادو جين يجيك slim 30000. نقطع لما شوفوا البنات شفتوا. شوفوا هذا شباب هذا يا الله. شوفوا معايا. شفتوا شباب هذا. شوفوا معايا la couleur كي دايرة. يا الله هادو les vestes، شوفوا نسقسيه شحال ونعاود نرجع لكم. شوفوا معايا خواتاتي هادو les vestes، قال لي 50 mille اللي وريتهم، اللي وريت لكم دروك وحده شديتها، هادو 50. يا الله. وهادي شوفوا البنات شوفوا محلولة مرة هنايا، هذه السعر تاعها 50. هذه البنات 50 محلولة من الأسفل. sport شوف معايا راح لي تاع sport هنايا ثاني. شوف راني نبين لكم معايا ولا لا، ما نبين واحد هو واقف قدامي خفت نديرونجيه. شوفوا البنات هادو السراول شابين، قالت لي 40 top روعه شابين هادو، كتانهم شباب زعما 40 البنات. راني غير عند فيصل، لا مازال مكمل. تفضل تلقى واحد عنده صوالح شابين تلقى occasion. شوفوا هادو تاني عريض، اروح من نتايا باش يبان غاية بالضوء يهضر على البنات. شوف فيهم les couleurs، شوفوا معايا والله حاطين هذا بدا ال tissu تاع شباب البنات، هذا خواتاتي شباب لاستيك صح تقلعوه normal. هذا ثاني شوفوا البنات هنا تاني عند طابله ثاني راه حاط سيكا، هادو 80000، هذا مسحه صاي يبان. شوفوا البنات 80000 شباب عجبني 80000. شوفوا معايا تاني هذا ستي شباب، واحدة كبيرة 80، هذا ثاني 80، هذا 50، هاد الحية فيهم حبه هذا ثاني 80 اخي، هذا وين؟ هذا 70 حسبان، 70 البنات. شوفوا معايا خواتاتي هذه سموه حبيب زي عيطوا له. bon هذا قال لي 250 250. نروحوا منا هادو شحال منا الله يخليك، هادو باش نجيبها هذيك يجي لي 150 150 كاع هادو اللي منا كاع 150 كاع 150 البنات. انت سموك حبيب نيشان باش عيط لك حبيب. عادي. شوفوا البنات هذا شباب، هذا روعه 150، هذا شباب top. شوفوا عاود هذا هنايا كي داير يا درا البنات. طابله تاع هشام البنات، كاين هشام غير واحد هنا في الباله. شوفوا البنات هادو شابين راهم حاطينهم تاع 150، راهم قدامي الصراحة ما شاء الله 150. ويا ربي بعيد عليكم. oui وبيجامات منا نعم 150 بيجامات 150. حبيب 40 عندك بيجامات 150. عطيني يدك ما تلقاش يدك. شوفوا عاود هذه البنات 150 150. وهادو السراويل منا هادو ثاني 150. هادو حله تاع اليوم، واه حله جديدة السبت ان شاء الله. شوفوا البنات كل السبت عندهم حله جديدة كما سمعتوا. هادو ايضا 150. شوفوا تقولوا جديد. Voilà، حاجة جديده. شوفوا معايا، يبغي اللون الابيض. هذه تاني 150، 250. هذه شابه البنات، top، تقول جديده، تقول جديده. والله لا. وهادو منا اخي 100,000، هادو 100,000. شوفوا البنات، دي غسله صاي. Et voilà، وراه اخويا. هادي شحال؟ هادي 150، 150. شوفوا معايا خواتاتي، هادي جاية غوب هكا. شوفوا معايا السعر تاعها اللي راه 150. وكاين موراها تاني les modèles شابي، surtout واحدة ال noir غادي نوريها لكم ايضا، السعر تاعها 150. ودوك غادي نوريكم واحدة الطابله اللي عندها les nappes، les rideaux، واو. هنايا هادو كاع c'est des nappes، هادو les nappes dimensions 4 6 8 17. شحال le prix تاعهم؟ Le prix تاعها كل وحده عندها سومه، كاين 100، 150، 200، كاين 80، كاين 60. لا ولا لا، مادام تكبر، مادام هاد كيما هادي شحال؟ الله يحفظك، هادي شابه، هادي la nappe. هادي واه، هادي فيها 150، 150. كاين هادي وكاين هادي avec carreaux شابه هادي. واه، Alors الشوارع c'est l'état qui compte. شوف كاين زعما تكون هذه، كاين ميدوني هاد ماشي مغسوله بزاف. هادو كاع هادو اللي خدموا ثاني بيضاء، بيضاء ثاني شابه. Bon، كاين هادو كروشي، بصح ماشي crochet main. هادو كاين اللي بغي هاد style. هادو بكري c'était très demandé par les تلمسانيه. نيشان، parce que هما مازال عندهم ال style classique. نيشان. هادو شحال الله يحفظك؟ وراه هادو 150، 150. هادي كبيرة شابه. واه شابه، c'est vrai. هادي font plus de corps que هادي تبان ال charme تاعها من دير ال fond de table تاع ال meuble. هايا يخرج ديكور في تاعها. واه ما شاء الله. وهادو منا؟ هادو منا c'est des nappes. هادو كاين تاع 50. هادي chemin table nappe. هادي c'est nappe pour table de coin. هادي table carrée، هادي تندار ovale. وهادي تندار chemin table. واه، طابله تاع الكسرامون. الصحة. هادي عندك هادو كاع des petites nappes. وشحال السعر تاعها؟ هذا كل واحد سمتها بنتي. عطيني من الى باش ما نكثرش عليك. واه، هنا كاين من 50 حتى 100,000. هي مليحة، من 50,000 حتى 100,000. هادي شابه، هادي البنات روعه. شنو ال problème qui se pose maintenant بنتي؟ واه، L'augmentation de prix c'est علاه؟ بكري كانت تدخل normal، كانت عندنا des compteurs، des contrats مع les imprimantes. انا قلت لك هادو منا كل وحده سمتها. هذا تنشبه هادو من 50. هذه شكل دائري، هذه تجي مدورة. هذه مدورة. واه، كي par exemple هذه تبقى كيما هذه، c'est pas le même prix كيما وحده ماشي هذه في brodé. شوفوا كي دايرة البنات. هنا le prix varie global selon l'état d'article et la dimension d'article. كاين deux prix، l'état d'article والكبريه تاع l'article. هذه هي ما شاء الله. Ça m'a comme il faut beaucoup de temps pour تصوريهم كاع، ما تنجميش. ماشي سهلة. Alors هادو c'est des plaids، هادو les plaids هادو super soie. هذا ما ريش تاعهم ما يطيرش. ايه، هادي électrique. وهما لم خلاص ويت. هادو اللي كنت دخلوا فيهم هادي. والي قلت لي عليهم c'est vrai. وهادو منا الحاج اللي حافظك. هادو كيما هادي 150,000. 150. وهادي كاع 150,000. هادو c'est main، هادو مدورين يستاهلوا، وهادو carré. صراحة البنات يستاهلوا. وهادو 30,000 وتحت 20,000. تحت هادو des petits napperons. وهادو c'est des chemins table en crochet. كاينون tissu. هذا 30,000 هادي. نعم، هادي 30,000. 30,000. هادي كاين كيما كيف هكا هادو ياك. هادو زوج، هادو زوج. هنا كاين زبريتي مع هادو معاها هادي normalement mariée هادي parce que c'est des accoudoirs، c'est des هادي ما تجيش معاها لا. جي mais هادو جي انا على حساب la couleur. هنا c'est la même qualité، c'est ال même style. شوفوا البنات عجبوني، عجبتني هادي، انا هادي عجبتني. شوفوا عاود هادي، شوفوا معايا البنات شابين. هادو 20 mille قال لي. شوفوا معايا خواتاتي كاين منا. Alors هنا كاين تاع 1 متر 50 على 2 متر، كاين 2 متر على 2 متر، كاين 2 متر 80، 2 متر 60. صحيت. هادو parce que les couettes sont pas standard. هادو les housses تاع les couettes. شوفوا هذا شباب ديالها 280 شباب. هذا ثاني شوفوا البنات كل حنا عملنا على les rideaux. هو يجمعونا النوضه ان شاء الله ربي يسمح لي. يا الله هادو les rideaux. هادو كاع تما des rideaux موراك. هادو شحال؟ Cache-rideau، كاين le rideau jaune voilage و le cache-rideau موراك. هادي هي ال nappe. وين لطيف؟ لاباس خويا حفظك. شوفوا البنات هذا كي داير شباب. هذا ثاني هذا ال gris، وهذا ال gris الله يحفظك شباب. هذوك c'est des cache-rideaux. واه شحال هذا؟ هذوك كاين تاع 200 وكاين تاع 300 وكاين 350. صدير مادام شباب هذا gris. دراهم يكبروا. عندك الصحة. شفتوا البنات روعة. شوفوا البنات هنايا راني عند كامل خويا ثاني، هذا يجيب صوالح ما شاء الله، كل مرة يحط جديد. وها السبت اليوم جيته راه حاط كاين السلعة جديدة. صاي خواتاتي شوفوا معايا اليوم راني بالسبت حله جديدة. وتفضلي ما هو مدينة جديدة اليوم. هادو راهم حاطينهم 150 خواتاتي، هادو راهم 150. شو عندك يقول شو عندك؟ يا دار البنات 150، هذا 150. شوفوا هذا شباب 150 150. يا درا يا درا 150. شوفوا هذا كي داير ومنه 150 150 150 150. وان شاء الله برك راني نبين لكم غاية. شوفوا هذا ال gris ضربني، لا نشوف الجن على ال gris اليوم. ال gris شوفوا معايا هذا ثاني 150 150. الله 150. هذا ثاني هذا ايضا 150. هذا خواتاتي 150 ثاني. شوفوا معايا 150. حاولش ما نبينش الناس والله غالب. 150. شوفوا معايا هذا 150، هذا ايضا 150. منا les pantalons اللي راه حاطهم 220 220. شوفوا معايا تبارك الله. هذا ثاني 220 220 220 220 220 220 220. نروحوا هنايا الفيستات اللي راهم السعر تاعهم 350. عاود نفكركم هنايا راني عند كمال. هذا ثاني يجيب صواح شابين صراحة، كل مرة نجي تتلف لي تنسقسي عليه نقول لهم وراه كمال يوروه لي. يا الله شوفوا البنات الفيستا ثاني شابه. شوفوا البنات هذه السعر تاعها اللي راه 450 double face، حاجة top. شوفوا la couleur كي دايرة وشوفوا la face تاعها الداخل كي داير، حاجة top صراحة. شوفوا معايا البنات يا درا la couleur top شابه. هاي يا حبيبتي شوفوا من les vestes راه عندها شابين. شوفوا عاود هادي la couleur شابه، هادي la couleur ثاني ما شاء الله. البنات les vestes. هادي فيستا تاني شابه. شوفوا هادي كيما هكا قصيرة، غير هادي اللي 450 البنات، اخرين لا، parce que هاديك فيها double face. شوفوا عاود هادي شابه، هادي جاية خفيفة، هادي شابه خفيفة، مش عارفه شحال حاطها هادي، شابه البنات. ماما هاد السعر تاعها 280 قال. شوف تاني les pantalons كاينين، شوفوا معايا. كاين تاني كلاسيك كيما هكا، classique classique البنات. الكتان شنو نقول لكم واقف شباب. شوفوا هنايا البنات، هادو قال لي 50,000، هادو خواتاتي 50,000، 50,000 حاطهم. هادو تاني 50,000 ديهم طوال هكا، هادو تاني 50,000 راح حاطهم. هادو تاني 50,000. شوفوا البنات 50,000. شوفوا ايضا السعر تاعها 150، 150. les robes هادو محاطينهم 50,000، 50,000 البنات، 50,000 تاني. هادو قال نوريكم 50,000. هذا تاني 50، 50,000. هذا تاني 50,000 كدايره شابه هادي. شوفوا البنات 50,000 روب. شوفوا معايا 50,000. هذا تاني 50، 50. شوفوا معايا 50,000 على 50,000. صعيص. لباس ثاني كاينين، لباس شابين. شوفوا البنات كاين فيستات كيما هادي، هادي original gris 350. شوفوا معايا. وكاين تاع 50,000 دوك نوريهم لكم، تاع 50 وراهم. شوفوا البنات هادي 220 وتاع 50. شوفوا معايا خواتاتي هادو كامل اللي غادي نوريهم لكم هنا لي en face المحل تاع كمال اللي راه حاطهم كلشي 50,000 يا درا. هادو كامل 50,000. هذا ايضا 50، 50. هادي تاني 50. شوفوا les vestes كي دايرين البنات. هذا 50، هذا 50، 50,000. شوف روعة. الساوي تاع جين 100,000 وكاين تاع 50. الحمد لله. البنات هنايا عاود ديتكم عند طابله ثانية واحدة اخرى غير قدام كامل ثاني. هادو راهم حاطينهم 150 البنات، 150. هادو راهم حاطينهم 40، هذا 40,000. وهذا ايضا. شوفوا البنات هادو راهم حاطينهم 150. شوفوا كي دايرين طوب. هذا الثاني شوف كي داير روعه. هذا راه حاطه، شوف روعه يا دار البنات. هذا خلاني من قال 150 يا ترى. هذا 150 البنات. هذا deux pièces راهم حاطينهم 80,000، 80 غوب 80,000. هادو ثاني راه حاطهم هو ايضا 50، 55,000. البنات كاين les vestes منا اللي محاطينهم، السعر تاعهم راه 50,000، وكاين هادو ايضا 50، لا عفوا، هذه الاولى 80 قال لي، هادو شوية طوال، وهادو تاع الصغار ثاني راهم 50,000. les pulls هنايا اللي راهم السعر تاعهم 50. شوفوا هادو تريكويات ثاني 50، هادو اللي قلت لكم 50. شوفوا البنات كي دايرين تاع 50، هادي شوفوا هادي شابه. هادي خفيفة قالي 30.